حرام والله حرام. ما في قطة هذا والله حرام حبيبي. أنا أسوي نظيف. تعال يلا. أنت والله وردة بعدين مشكلة. يا الله حبيبي والله حرام حبيبي. تعال الله خليك. حرام كذا والله. والله حرام كذا نفر. أنت مشكلة هذا وردة كله تية هذا. شوف تعال بليز. لا إله إلا الله. دحين أنت رو يعني أنا خلصت. بليز يلا حبيبي بليز بليز. اي ما لا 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 بليز بليز يلا تعال برا. تعال تعال تعال.